الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة وسلاما دائمين متلازمين على سيد المرسلين رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال سبحانه: فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. وقال سبحانه: هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق. صدق الله، وصدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.